السلام عليكم، معكم مصطفى العلوني، وأهلا بكم في الحلقة الأولى من برنامج بودكاست العلوني. في الحلقة الأولى من هذا البرنامج سنستضيف ضيفا مميزا، ويعني من أبرع مبرمجين سكراتش ومن أبرع صناع مشاريع سكراتش. رحبوا معي بالسيد ميمي، صاحب قناة ميمي برودكشن. أهلا بك في برنامجنا يا سيد ميمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخواني الأعزاء متابعين قناة بودكاست العلوني. بداية أشكرك على حفاوة الاستقبال واستضافتي المشرفة في هذه القناة، وأنا أتشرف بتواجدي معكم في هذه القناة. ويعني أتمنى أن تكون هذه الحلقة يعني مفيدة للمشاهدين، من ناحية أنهم يعرفون قليلا عن شخصيتي ويعرفون أكثر عن شخصيتي، من هو ميمي. المهم ننتقل إلى السؤال الأول. سؤالنا الأول يا سيد ميمي يقول: عرفنا عن نفسك. يعني هناك بعض المشاهدين قد لا يتابعون قناتك، يتساءلون: من هو ميمي؟ من هذا ميمي الذي استضفته؟ يعني جاوب لهم على هذا السؤال. مصطفى العلوني، أنا شخص يوتيوبر يهوى برنامج سكراتش، يعني نعشقه عشق جنوني، ونحب نستخدمه بزاف، نصنع به ألعابي، نصنع به أنيميشنات. سميت حسابي في سكراتش ميمي برودكشن، لأنه أنا اخترت شخصية ميمي وعجبني هذا الاسم. وبالمناسبة هو ذكر، على بالي اسم ميمي بالك يبان اسم أنثوي، بس لا، هو ذكر رجولي سومبرسوشي. ونصنع أنيميشنات كذلك بواسطة هذا البرنامج. حلمي أني نكون مطور ألعاب مشهور، لأنني نحب تطوير الألعاب، وأني يعني نطور ألعاب خارج برنامج سكراتش، لأنه برنامج سكراتش يعني مش برنامج برمجة، يعني مجرد يعني برمجة سهلة، يعني كما أنا أحب أن أعطيها اصطلاح البرمجة الشعبية، يعني ماشي برمجة الفري، برمجة الحقيقية. يعني حاب تكون برمجة حقيقية، انريل انجن ولا يونيتي ولا جودو ولا جيم ميكر ستوديو، هاي هما برامج حقيقية. يعني حاب نكون يعني مطور العاب معروف، يعني نمشي وكا ستيم نقراو ميمي برودكشن، بإذن الله تحقق هدفك. إذا أنت أخبرتنا يا سيد ميمي بأنك يعني عاشق لسكراتش ومستخدم لسكراتش، لكن كيف دخلت إلى عالم سكراتش؟ يعني كيف تعرفت على هذا البرنامج؟ سيد مصطفى العلوني، كما تعلم أنا كنت أدرس في مرحلة متوسطة، كنا ندرس مادة إعلام آلي، وكنا يعني نحب هذه نتيجة مشوارين، نحب الحواسيب، نحب الميكرويات، يعني نحب التكنولوجيا والتقدم. ويعني كنت موت على الحصة، وكنت نستنى بفارغ الصبر أنها تجي. للأسف يعني كانت فقط يعني حصة واحدة في الأسبوع، وهذا نداء أوجهه إلى وزارة التربية الوطنية أنهم يزيدوا يهتموا بمادة الإعلام الآلي، ويزيدوا يعني يطوروها، ويزيدوا الحصص في الأسبوع، ماشي غير حصة واحدة في الأسبوع غير كافية. المهم إذا كنت نحب هذه المادة، وحنا كنا نقراو في التعليم المتوسط، كنا نقراو على برنامج سكراتش. وسبحان الله، ما عند ربي انا كنت نبدع فيه. يعني الاستاذ كان يشرح لنا باش نخدم المشروع، يقول لي: بارك الله فيك ميمي، عرفت تخدم المشروع، نعطيك 20 على 20 في الأعمال التطبيقية، نعطيك 19 في الأعمال التطبيقية، عرفت تخدم المشروع. إيا أنا عجبني هذا البرنامج وحبيت نسيه كتر. يعني أنا حسيت بلي هذيك الحصة دي نقرا في علم آلي غير كافية. ساعة في السيمانة ما تكفينيش، أنا ما تسمحليش اني نتطور ونرتقي في برنامج سكراتش، واني ندير اللي راه في مخي. يعني الاستاذ كان يقول لنا غير ديروا مشروع تاع مثلثات، ديروا مشروع تاع الكره. يعني كنت حاب مشاريع اعمق، ويعني اصعب واعقد من ذلك، ويعني متطوره بنسبه اكبر. يعني نحب العاب، يعني انيميشنات. كل المشاريع اللي كنا نشتغل في المدرسة هي مشاريع يعني متواضعة. وواحد صاحبي قال لي ننصحك باللي تشيه في الدار، قال لي كاين مام في الموقع الالكترونيك، وحتى انت ما تشارجيش، يعني ما عندكش وقت باش تشارجي ولا ما عندكش مساحه. ودخلت شنعت الحساب، كنت عاد ما سميتوش ميمي، يعني ما تقولكمش الاسم هكاك من يعني الشرية. وشنعت الحساب، وكنت نصنع فيه مشاريع بصح ما كنتش نشاركهم، يعني كنت ندير
برايفت خاص، يعني كوم ان شوفونير كذكرى. ولاني ايضا ما كنتش نعرف كاش نشر مشاريع، وكنت نصنع في مشاريع رائعه، من بعدين يعني حبيت يكون عندي هويه خاصه، يعني ما نكونش شخص ينزل الانيميشن سكراتش يعني عاديه كاي انسان ندير قط سكراتش، ولا حبيت يكون عندي هكا شخصيه خاصه بيا. يعني يسقسيوني شكون انت في سكراتش، نقول لهم هذايا انا ميمي. كنت عاد ما اختارش ميمي، قلت لهم انا، نقول لهم هذا هو انا، هاد الشخصيه. هي واش اجتمعت مع صديقي المقرب واللي نجتمع معاه بزاف في مشاريع تاع سكراتش، وكنا نتسامروا ونضحكوا شويه. نعقل واقيلا كنا في رمضان، المهم كنا في العطله ما كناش نقراو، مانيش عاقل رمضان ولا مور العيد. المهم كنا نديرو تحديات، نقولو نتحداك تصنع انيميشن سكراتش في نص ساعه، وتحداني نصنع انيميشن سكراتش في ساعه. هي جاي يصنع هو انيميشن تاع سكراتش، حب يدير فيها كشخصيه في سكراتش واحد، هذيك الشخصيه دي زرقاء اللي غادي يجبد لكم دلوقتي اللي هي ميمي. يا وجاي يصنع في الانيميشن، قال لي كاش نسميو هاد الشخصيه، عينا الحيرو وسميناها ميمي، ودرنا المشروع، ضحكنا وشوفوا ميمي وهاهاها، وكنا معاه اخذ الانف، حتى ولينا. عجبتني هاد الفكره، انا قلتلو صاحبي هاد الفكره عظيمه جبارة اسطوريه، تعرف كون نجيو نستخدموها في سكراتش. وقلت له علاش ما نتبناوهش ويكون هذا هو شخصيتي اللي تمثلني انا. قال لي شيبو علي ما وين يفيد، هذه هي شخصيتك انت، هذا هو انت في سكراتش. قلت له كاش نسميوه، سمينا يعني اسماء كثيره بصح ما كانش اسم مناسب. قلت له حاب اسم بسيط، اسم سهل، واسم يعني معروف عند الناس، يعني كيمشيو الناس يبان بلي اسم مميز، ماشي اسم يعني مشروع ولا شخصيه. قلت نسميوه ميمي. انا مكنتش عارف بلي اسم ميمي بلي هو اسم بنات، قلت نسمي ميمي واسم دابا. حتى فهمت بلي انا كي نكتب ميمي يطلعوا لي بنات، قلت دخلني اللوج. حتى عرفت بلي اسم ميمي يسميوه بنات، بصح قلت سبق الشي في العاده سميه ميمي. ويا انا كي صنعت فريقين اللي نصنعو به مشاريع سكراتش، كنت ماشي انا بوحدي، كاين صحابي يعاونوني، الكاتب نيبتون. قلت كاش نسميوه صناعة ميمي، وترجمناه بالانجلي سميوه ميمي برودكشن. هذا ما كان. يعني شكرا على اجابتك على سؤالنا الثاني. ننتقل إلى السؤال الثالث. سيد ميمي، نحن نعرف بأنك يعني تنزل بعض مشاريعك السكراتشية، تصورها وتنزلها في اليوتيوب. يعني عندك قناة يوتيوب ما شاء الله فيها 19 أو 20 مشترك وقت تسجيل الحلقة، يعني اللهم لا حسد. فيعني أنت لم تصنع في بداية صناعتك لأنيميشن سكراتش، لم تصنع قناة اليوتيوب، يعني بعدين في 2021 2022. فسؤالي هو، ما هو السبب الرئيسي الذي حفزك على إنشاء قناتك؟ السبب الرئيسي اني انا كنت نصنع مشاريع تاع سكراتش، بصح ما كانوش يجيبوا تفاعل كبير. يعني كنت حاب انه نستهدف مشاريع تاع سكراتش اكبر شريحه من الناس. يعني خي انت تنزل جو تنزلو في ستيم بصح حتى واحد ما يعرف عليك، اش حاب الناس يعرفوا عليك، تقول للناس اللي لعبوا اللعبه ديالي كامل، تمشي في فيسبوك في تويتر. يعني انا كنت نحب يوتيوب، كنت نتفرج يوتيوب، قلت علاش ما نصنعش قناه يوتيوب نطحن ننزل فيها، وشفتوا الانيميشنات يجيو في اليوتيوب مليح، يعني في سكراتش كنت هي الجيمنج. قلت علاش ما نصنعش فيديو يوتيوب، قناه يوتيوب نطحن ننزل فيها مشاريع سكراتشيه ونديها. يعني يكون مثلا نقولوا لا قدر الله كنت نصنع في مشروع وصرالي مثلا عطل في الحاسوب ولا حلفتو بالغلط مشالي كاع المشروع، كون يكون ديجا صورت عليه قناة يوتيوب، كي نجي نعاود نصنعو تكون عندي فكرة مشروع كاش نديرو، العالم الاول كاش نسميه، بصح كون مكنتش دايرو في اليوتيوب صاي الفكرة كاع نمحات. كاين بعض المشاريع كيما ميمي برو سكراتش وورد ميمي برودكشن اديشن، كنت عاد ما نزلتش عليها في اليوتيوب. كنت تشوفوا التحديثات السابقة، يعني درنا على مختلفة 180 درجة على الشكل الحالي. ولاني كنت نعمل هذا المشروع وكان يعني من اروع المشاريع اللي برمجتها، حبيت نوثق هاد الرحله، رحله صناعتي لهذا المشروع. فصنعت قناه يوتيوب على جال هذيك اللعبه، وباش نطحن ننزل انيميشنز ديالي. يا سيد ميمي، اخر سؤال لدينا في هذه الحلقه يقول: ما هي الكلمه التي توجهها للساده المشاهدين؟ كلمة أوجهها للمشاهدين ونقول لهم انت اذا تحب حاجة، وش حاجة اللي دير خصك ديرها عن حب وعن شغف، وكونك متيقن باللي الحاجة اللي انت تحبها والحاجة اللي انت دير فيها إرادة، غادي أولا غادي تبدع فيها، غادي دير أفكار
خارج الشنجق، وثانيا حاجة اللي تحب تنجدها في اليوتيوب، حاجة اللي انت تحبها، ما تحاولش تتبع الترند ولا تشوف المتابعين ديالك واش يحبوا يتفرجوا بصح ماشي عاود فرجوا بين المتابعين ديالي يحبوا يتفرجوا جديه باش عطيني جديه. كون نجي نصور على بالي رياكشنات غادي تبان كرنج، غادي تبان مصطنعه، ما نجيش انا بار اكزومبل، هذا مثال. فيعني حاول دير انت الحاجه اللي انت تحبها، تحس روحك بلي تقد تبدع فيها، ولا على الاقل الا ما تحبش بار اكزومبل تحب تتبع الترند الله يسهل، حاول تشوف الترند اللي انت ماشي ما تكرهوش، يعني ماشي شرط تحبها زعما فيفوريت ولا مفضله، المهم حاجه انت اوكي نفهم فيها، علاش لا نشريها مليحه، ماشي مفضله بصح مليحه، باش تكون دير انت حاجه ماشي الشغف ديالك، اولا ما غاديش تستمر فيها، تما يكون حتى وتنجي راك افكار فيديوهات رائعه ومبدعه وبالك تبان جيده، غادي تنزل 2 فيديوهات 3 فيديوهات 4 فيديوهات وما غاديش مش رايد خاطر ما عندكش الشغف، ما عندكش الابداع، راك تضيع وقتك على حاجه انت ما تحبهاش. انت علاش الناس ما يحبوش يديروا واجب مزيان؟ انت شفت واحد يعرف يخدم الواجبات ويبدع فيها، بالك يعني خطره 2 خطرات يجيب الواجب بصح ما يحبوش، الله غالب ما غاديش يخدم فيه. وايضا كون حتى وانت مستمر بهذيك الحاجه اللي انت تكرهها ما غاديش تبان بالجوده، يعني بالك انت راك تستعمل في هذه الحاجه باش غير بالشيف عليك تشليك، تبان ردة الفعل كرينج مصطنعه، تبان باللي تمثيل ماشي حقيقيه. اذا اشكرك يعني على قبولك لدعوتنا يا سيد ميمي، ويعني سعدنا جدا بحضورك معنا في هذا الموسم، ولا تنسوا أن تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات. وكان معكم مصطفى العلوني من برنامج بودكاست العلوني.